مرحبا بكم الجالية خارج الوطن داخل الوطن، مرحبا بكم معنا احسن لواء فؤاد لو هنايا الكوشطة مزيونة، النقاوة فهمتي كيفاش، الطواليطات زعما اش غنقول لكم الصراحة، واد لو مزيانة. مرحبا بكم داخل على برا الجالية، مرحبا بكم. السلام عليكم. شاطئ واد لو شاطئ غزال صراحة ربي كيتوفر على مقومة جمالية لا من ناحية البحر ولا من ناحية الجبال. صار نهار اللي كيكون مثلا البحر شويه طالع ولا ديك كنمشيو للواد، راه كاين هنايا منطقه جميله، واحد الواد اسمه افرطان، واد بريسا برينسا، وكدائما كل عام حنايا صراحه ربي كنجيو كنقضيو العطله ديالنا هنايا مع العائله. شاطئ محترم كيتوفر على حراسه، صراحه ربي كيدوزوا رجال الدرك والامن، والحمد لله شكرا. كنتواجدوا دابا في شاطئ واد لو، شاطئ اللي غزالو الحراره تبارك الله، واي واحد اي واحد من برا المغرب، في المغرب في الجنوب، مرحبا به في واد لو، احسن بحوره في تطوان. كل عام كيدي اللواء الازرق، بحر نقي فيه منضوله، فيه مهم نقاوه، فهمتي اي حاجه نقاوه. كيعمار خصوصا دابا في السبت والحاد، شهر 8 عاود كيعمار. احنا جينا لهنايا نواد لو، احنا من تطوان وجينا من نواد لو باش نقضيو واحد 4 ايام هنايا مع العائله. المهم بحر مزيوان، فيه عائله صراحه الله، بحر سهرام فيريا، كاين ميتخ ناجور مامن ما كيغرقش، فيه باراسولات ذكرى، كاين تواليت، كاين الدوش، صراحه الله موفر له كل شيء. بحر دواد لو اصلا مزيوان من شحال هذه، ماشي عاد. السلام عليكم، جيت من مدينة شيفشاون وجيت نواد لو مع الأسرة ديالي، عائلتي ولادي. واد لو دائما ولاو دائما مزيانة بالناس ديالها وكل شيء ديالها الحمد لله، وكنرتاح أنا هنا في واد لو، وأنا جيت مع على برا واللي عجبني واد لو والشاون كنجي ليها دائما، وجيت نواد لو ولاو مزيانة بالناس ديال من الجالية من إسبانيا. وكان حي الناس د اسبانيا والناس د خطافي. تميز مدينه واد لو بالنقاء الصافي ديال البحر ديالها، والناس كاملين المصطفين كاملين كيعتمدوا انهم يجوا لهنايا على حسب ان البحر صافي، وزيد عليها انها عند المتر ناجور، عندها هنايا الناس عامره بالباراشوتات هنايا، وحنايا فرحانين بزاف اننا كنجيو من هذا البحر هذا، لانه هو نقي 100% وكيعجبنا، وحنا من الجاليه وكنحماقوا على هذه المدينه النقيه ولو انها صغيره جدا، فحنا كنمتازوا اننا نجيو ليله وكنحماقوا عليها. وشكرا.
في تطوان، وكان كل عام كنهبطوا لواد لو. واد لو احسن بحر بالنسبه للقهوه، بالنسبه للناس محترمين، وكيعجبنا واد لو. حسن مرتيل، حسن كابونيكرو، حسن ازلا، حسن الحمد لله. كل عام كنجيو ان شاء الله لواد لو. كنلقاو الراحه ديالنا هنايا، والناس عاود حتى الناس مأدبين، الناس ما كاينش ديك الاختلاط بزاف، وهادي الحمد لله على كل حال. حنايا الناس مقيمين مهاجرين في الخارج، كنجيو هنا نودلاو، عندنا الماء مزيوان، الناس مزيانين، كنجوزوا العطله ديالنا معتبره مع اولاد ديالنا في الشاطئ، البحر نقي. يوم الاحد الدنيا عندنا مزيونه، الناس الشعبه وما كنتينا كتشوف الاخوان هما معنا، الاخوات. ايوا الحمد لله على هذا. كل عام كتجينا؟ لا كل عام كنجيو حنا، ولا فاكاسيونيس كتعجبنا واد لو بزاف. حنا من الناس من اللي معتجبين بواد لو، الناس ديالها، الطبيعه ديالها، الجو ديالها، بكل شيء ديالها، والحمد لله. كنجي من مالاغا.